بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزوا العسلامة ومرحبا بجميع من يلتحق بقناة بيبا بيباتو. حبيباتي، اليوم جبت لكم وصفة بحرية، ان بلا بزاف بنين، غيش اون فيتامين اون اوميغا 3، فيه بزاف فوائد عديدة. بإذن الله حنحضروا مع بعض سمك ذئب البحر ولا لولو دو مير. الوغ هاد السمك اللي بزاف بنين صراحة، parmi لي بواسون كامل كي جي مونجي، مي البنة تاع هاد لو بواسون وحدها. فوالا حنديروه ماريني بيان سور وفي الفوغ. بالنسبة لحبيباتي اللي ما يعرفوش سمك ذئب البحر ولا لولو دو مير، هذا هو يجي بهذا الشكل. فوالا هنا بعد ما نقيته غسلته ودرت له هاد الخطوط هكذا باش يتشرب مليح لا ماريناد. نبداو على بركة الله في تحضير التتبيله ديالنا. بسم الله. اول حاجه حندير كميه من الثوم ديروا حوالي يعني 4 إلى 6 فصوص تاع الثوم. ندير كميه من الطماطم المصبره والهريسه اختياري. بالنسبه للتوابل ندير الزنجبيل، الكركم، الفلفل الاسود، كميه معتبره ومليحه من الكمون، وهنايا حندير حبيباتي الزعتر فوالا ولا لو تان. بالنسبه للزعتره تاني من المنكهات المنسمات اللي تعطي بنه هايله لي بواسون تاعنا. هنا قطعت كميه مليحه من المعدنوس والحشيش، خلطتهم بيان سور، قطعتهم الى قطع صغيره، ضفتهم هنايا للتتبيله، ودرت كميه من الملح حسب الذوق والرغبه. وانا حبيباتي حنضيف حوالي ملعقه او ملعقتين من زيت الزيتون، تقدروا تعوضوها بالزيت النباتي. نخلط جميع هذه المكونات جيدا وسي بون. لا ماريناد تاعنا راهي واجده، ونروحوا نديروها في لو بواسون ديالنا. اذا حبيباتي بقاو معايا وما تبعتوش. وانا حبيباتي درت لي بواسون تاوعي في امبيركس ولا في لو بلا اللي يروح للفوغ. كم تقدروا تحطوه في سنيوه عادي جدا، برك فرشوا ان بابي كويسون. فوالا راكم تشوفوا كيفاش راني ندير التتبيله في الفتحات هذوك اللي درتهم بالموسى وبالسكين في السمكه ديالنا. فوالا ودخلوا حتى لداخل. تقدروا ايضا حبيباتي هاد لا ماريناد تخلوها في لو بواسون تاعكم يتشربها حوالي نص نهار، ساعه ساعتين، عادي جدا. قد ما خليتوا لو بواسون تاعكم يتشرب لا ماريناد يجيب بنين كتر وكتر. لكن انا صراحه وللامانه درت له هكذا لا ماريناد ودرتو ديريكتومون يطيب في الفوغ. وانا حبيباتي بعد ما درت كامل التتبيله في لي دو بواسون تاوعي، هنا شوفوا هذيك شويه لا ماريناد اللي قعدت نزيد لها ما دافي ونستعملها فيما بعد. وهنا جيت ندير لي ليغوم تاوعي. هنا قطعت كميه من البطاطا الى دوائر ولا دي بوم دو تير اون رونديل. ديروا الكميه على حساب افراد العائله تاعكم، ما تتقيدوش بالكميه اللي درتها انايا. وهنا بعد ما ندير كامل هاد لي رونديل دو بوم دو تير، هنا حندير ايضا الطماطم ولا لا طوماط، دي ترونش دو طوماط. هنا لا طوماط تاعي غسلتها نقيتها وقطعتها الى دوائر، تقدروا نتوما تنحوا لها لابو تاعها عادي. وهنا نزيد البصل ولا لونيون اللي قطعته اون لاميل او الى شرائح طوليه. يعني البصل تقطعوه كيما تاع تشكتوكه ولا سينو قطعوه باي طريقه تفضلوها. فوالا نزيد نستف كامل تاني البصل اللي عندي، والفوغ تاعي هنايا كنت شعلته على 180 درجه مسبقا. لازم كي نديروا البواسون تاعنا يكون الفوغ ديالنا سخون. فوالا انا هادو هما الخضره اللي درتها. تقدروا تضيفوا خضر واحده اخرى كيما الفلفل ايتو. هنا رشيت الخضره تاعي بالملح. وهنا شوفوا هذيك لا ماريناد درت لها شويه ما دافي اللي قعدت. فوالا ونديرها هكذايا فوق الخضره تاعي، وناخذ بابي كويسون او ورق الطهي. هنا انا شمختو باش نحطو ليا باش يعاونني ويغطي لي كامل لو بلا تاعي باسكو يجي شويه صعيب. وهنا نزيد ايضا فوقو ورق الالومنيوم. فوالا وندخل لو بلا تاعي للفوغ. لما يطيب الخضره ويطيب لو بواسون، نحيلو البابي الومنيوم بابي كويسون ونحمرو شويه من الفوق ونشوفوا الطبق تاعنا مع بعض.
حبيباتي هذا هو لو بلا تاعي بعد ما خرجته من الفوق. شوفوا جا بسم الله ما شاء الله تحفه ولا اروع. اذا حبيباتي بدون اطاله يلا نشوفوه مع بعض فوق صحن التقديم. بقاو معايا وما تبعدوش. حبيباتي هذا هو الطبق تاعنا لنهار اليوم، وكان هذا هو العشاء ديالنا. الحمد لله، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال يا رب العالمين. حبيباتي صراحه بزاف بنين هاد لو بواسون، ننصحكم انكم تجربوه وما تراطيوش هاد الوصفه ديالي، خاصه التتبيله اللي اكثر من رائعه. اذا حبيباتي ما تنسونيش بجام كومنتير او تعليق في الفيديو، واللي زارتني اول مره مرحبا بك حبيبتي في قناه بيبا بيباتو. ضغطي على زر الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. إذا حبيباتي خليكم رابط حسابي على الانستغرام، صفحتي ومجموعتي في فيسبوك في صندوق الوصف او في لابار ديسكريبسيون. اللي ما يعرفوش صندوق الوصف ضغطوا على العنوان، تلقاو جميع الروابط توعي على مواقع التواصل الاجتماعي. لحقنا نهايه الفيديو تاعنا ونهايه الوصفه تاعنا. ما بقى لي غير نقول لكم الى فيديو اخر او وصفه اخرى. تهلاو في صحتكم، رويحتكم، والديكم ووليداتكم، الناس اللي تحبوهم ويحبوكم. دمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.